بره. يخرج بره. هو كده. في بشر وفي نظام هنا للقاء. يا إخوة يا إخوة، أولا بالنسبة نحن منظمي هذا المؤتمر نرحب بجماعة الإخوان المسلمين وبعض الممثلين عنهم، ونحن لم ندعو أحدا منهم، ولكن في حالة حضورهم يا ريت يمتثلوا لنظام المؤتمر. احنا بنسمع الآراء واحنا لينا وجهة نظر عايزين نوصلها للمجتمع، ولكن بالنسبة للحوار احنا مش جايين نعترض على اللي بيحصل في المؤتمر، احنا بنوصل رسالة للمجتمع. فوجود حضراتكم وجود استماعي أكثر منه نقاشي. أكمل كلامي. أنتم لستم مدعوين لهذا المؤتمر. أكمل كلامي. احنا سيادة الفاضل، احنا بنسمع نحن لنا وجهة نظر ولنا إحساس. بس كده خلاص، نبتدئ في إجراءات المؤتمر. يا استاذ يا استاذ يا استاذ مش عارف اتفضل طبعا. واضح جدا. نعتذر عن تدخل بعض الأفراد بإفساد المؤتمر. نعتذر عن تدخل بعض الأفراد بإفساد المؤتمر. سيب الناس والمسلمين كل واحد انت مكانك يا جماعه، مش كده. الآن الاستراحة الثانية وفترة الغداء. دلوقتي فترة الغداء من الساعة 1 للساعة 2. فترة الغداء.